ادريس. نحي الواحد، نحي ال ادريس، بونتو في الديربي، دخلت في الديربي ماركيت بونتو، دخلت اليوم ماركيت بونتو، كان تروح بنزرت كان تدخل تماركيش، جمهور باش تغش عليك. عنده الحق يتغش مادام واحد يخدم على روحه، خاطر ناسهم بالاهداف كاو لازم يماركي، لازم يعاون الجمعية. ان شاء الله ديما هكا، ان شاء الله الترجي رجعت بشوية بشويه، قاعدين نقدموا في مردود ممتاز، وتو بدا ال manière قاعدة ترجع، والحمد لله. ان شاء الله نكملوا هكا وان شاء الله نفرحوا جمهور الترجي ان شاء الله. ادريس، هيثم جويني ادريس، اليوم الجمهور معناتها بوش بيه قاعد، فهمت ولا؟ دز مع هيثم، دز مع هيثم، هيثم معناتها كورة ما تنحاش، نحا ال gardien، معناتها كورة على ال barre. معز، الجمهور اليوم قال هيثم لازم يصبح عاصي، معز قال لي لازم، معز بن شريفيه زميلكم قال لي لازم اول قطوس اكحل يعرض يعطيه، انت شنو تنصحوا معناتها؟ ننصحه كمل يخدم على روحه، شنو قطوس اكحل، كمل يخدم على روحه. بونتو تو تجي، الناس كل مرينا بها الفترات هذه، انا واحد من الناس مريت بها والحمد لله، معناها قاعدة تتعدى. كاو ان شاء الله هو مرونا في بونتو، يماركي بونتو، ان شاء الله يرجع هيثم جويني نتاع اللي نعرفوه، هيثم جويني معناها من احسن المهاجمين في تونس.